الخير الخوت، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال يا رب. شكرا لكم، تحياتي لكم، تبارك الله عليكم. شكرا لكم بزاف على ال like وعلى المتابعه، شكرا لكم من القلب. اليوم كي كتشوفوا هذا الصباح هذا غادي للخدمه، غادي على رجليا. واخا الانسان كيبغي يمشي في ال transport، ولكن كيشوف تبارك الله الجو هذا زوين الصباح، هذا الصباح واحد الهواء اللي زوين، الانسان كيمشي على رجليه لان شوية ديال الرياضه. الانسان تيكون في الصباح خارج، شوية ديال الرياضة ضروري منا. كي كتشوفوا الاجواء خاويه، هذه دابا راه شي 7 ديال الصباح، قضية خاويه، ولكن الجو انوركم الشارع كي داير، الشارع كي داير خاوي. اجواء الصباح هي كي دايرة خاويه. الله الحديد اللي كيمشي دابا تشوفوا هاد الطريقة هادي كتهبط للمدينه. شوفوا الطريقة هادي كتهبط للمدينه، وكاينه الطريق اللي كتهبط لاكدال اللي غادي نمشي ليها دابا انا. واحد الجو تبارك الله، شوفوا كي داير هاد الصباح هذا، جو زوين. هاد البلايص هادو كلهم هنايا كلها عامرة بفيلات هنايا، هاد البلايص كلهم هنا فيلات، هاد الجهة هاد الجهة ولا عامرة فيلات. هنا شوفوا المشيتات تا هما كيدوز واحد السيد هاد الصباح كيعطيهم الماكلة، ها هما الصحة والراحة. ها هذه هي الحياة. المهم غنوريكم الطريق اللي كتهبط للمدينة، الطريق اللي كتهبط لأكدال. كما كي كتشوفوا هذيك الطريق راهي في كاينه البومبا هذيك تتهبط المابيله، وكاينه طريق طويلة غنوريها لكم. هذه تهبط للمدينة، هذيك اللي كتشوفوها نيشان راهي غادية طويلة، اللي كتهبط للمدينة. هذه تهبط mini parc مابيلا، هذه اللي كنتو جاية من المدينة. المهم الاجواء راه صباح زوين مشمش كي كتشوفوا، الشمس يلاه خارجه. وهاد الطريق هذه دابا كدي لاكدال وكدي السويسي، هذه كنضرب كتشوفوا هاد الطوالة دابا كلها غادي نمشي على رجليا ان شاء الله، حيت يكون الجو زوين. صراحة الله خوت، والله ما نكذب عليكم، الا شي الانسان يمشي على رجليه كيولف احسن حاجة هو تمشي على رجلك. تبارك الله على الجردات كي دايرين، كيجيو صحاب الجردة كيسقيو هاد الجرادي هنا ما شاء الله. هنا كاين القنطرة. المهم الصباح تيكون زوين صراحة الله. باكا اللي شدي البلايص اللي شدي غيمشي la gare ديال سلا. كان واحد المعرض هنايا كانوا داروه ديال معرض الكتاب، دابا راه تيحيدوه باش دابا غادي يجي عاوتاني festival ديال موازين. بلاك عاوتاني هما هنايا دابا بلادي نجي شي بلاصة سلا قنيطره محطة كلشي. كان واحد المعرض الكتاب دابا راه تيحيدو كيف قلت لكم، وراه غادي يجي موراه. الدورة السابعة ديال الامن الوطني. كي كتشوفوا فين كان معرض الكتاب، هو بهذيك الجهة تما كان. دابا راه تيحيدوه باش غيديروا معرض ديال الامن الوطني، تما غادي يكون. المهم هاد الطريق هي راه تدي من المدينة، كتجي من المدينة مسلا كتشوفو حتى هي. هي كتجي من المسلا من المدينة هاد الطريق. بالنسبة خوتي كاين واحد المنتزه هنا داروه جديد، واحد الجردة كاينة هنا كيجيو الناس يجلسو فيها. هاد داروه هنا زوينة، كاين بلاصة ال parking إلا بغيتي تجي انت ووليداتك وتجيب الطوموبيل، البلاصة هنايا تيدير ال parking، جردة زوينة. المهم راه مازال الرباط غادي يولي بحال الميريكان. شوف كيف داير هداكشي. المعرض هو هذا كتشوفوه، هو هذا. الزرقاء كتشوفوه هي هادي، الباب ديالها هو هذاك. الطريق هادي راه كتهبط حتى للمدينة وصلة. هذا هو كيسميوه منتزه حسن الثاني. هادشي راه يعني تبارك الله الرباط راه غادي كيولي حسن اكثر اكثر. دابا نهبطو على الطريق ديال الاكدال. الطريق اللي غادي هنا دابا راه تيجي كي كتكون عامرة هذيك شوية 4:30 5 كتكون الدنيا مطرطقه. دابا الصباح تكون الدنيا خاوية، الناس يلاه نايضين، يلاه غادي نخدمو، اللي غادي القراية. الطريق هادي كتكون عامرة بالعشية ما بين ديك 5 4 الدنيا عامرة. انا نوريها لك الشارع هو هذا. ودابا غنهبطو معاه الشرطة ديالي. خوتي هانتوما كتشوفو راه الطريق اللي تدي السويسي هي هذيك اللي دايرة، وكاين اوتيل هيلتون هو هذا اللي كتشوفو هناك، هو اوتيل هيلتون. هنا دابا الطريق شادين ديال غاديين اكدو. إلا عرفتي الإنسان كيحس بواحد الراحة نفسانية ملي تيكون غادي على رجليه، الراحة نفسانية الله. هي الطريق باقا ما عمراتش. الطريق ملي كتعمر بالحديد كتبقى منين دوز. شحال من واحد يقول لك راه بعيدة، بالعكس لا بالعكس قريبة ومزيانة. أنا غير عاد على ودي داك ال poste اللي عطيني أنا خدام فيه هو اللي قريب، وما بقاتش شي بلاصة بعيدة بزاف أنا ما نقدرش نمشي على رجليا. خوت هذا الشارع اللي تيهبط الأكدال، ها هو الشارع اللي كيهبط الأكدال هو هذا. هذا الشارع اللي كيهبط الأكدال. صراحة الله حنا بغينا شي نديرو واحد الجولة، نمشيو على رجلينا من أكدال حتى للمدينة. بغينا شي نديرو واحد جولة، نهبطو مع هاد الشارع هذا ونديرو واحد الدورة في أكدال من داخل ونهبطو على رجلينا للمدينة. إن شاء الله راه غندير لكم هاد الجولة هادي باش نوريكم اللي بغى يجي لأكدال وبغى يكتشف بزاف د البلايص. نهبطو اي بلاصة تاريخية نهبطو نوريها لكم. حنا وصلنا لأكدال ولكن ماشي لداخل، ولكن شوفوا غير على برا l'agence ديال انوي هي هادي، شفتوها هادي rond-point اللي تيكون فيها الترام. هذا بحال تقول حدا احياء جامعية وصافي. كتشوفوا هاد الترام هذا اللي تيهبط دابا للمدينة، وهذا كتشوفوا المهم أكدال كاين هذيك الطريق راه هي من كيدايز الموتور، المحطة ديال التراميه هذيك كتشوفوا. الفيديو هنا كيسالي. كتبوا لي في ال commentaire واش نديرو شي جولة على رجلينا من البلاصة اللي وريتكم، اذا ندورو في أكدال المدينة.